بسم الله الرحمن الرحيم قتل الخراصون قتل الخراصون قتل الخراصون قتل الخراصون قتل الخراصون قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون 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 الذين هم في غمرة ساهون. Alhamdulillah, let's repeat ayat 10 and 11 4 times. Inshallah, we can do it. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. Subhanallah, great, that's great. Let's memorize from ayat 1 to 11. We will do it 3 times. بسم الله الرحمن الرحيم والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون بسم الله الرحمن الرحيم والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. Alhamdulillah, now it is your turn. Inshallah, you can do it. بسم الله الرحمن الرحيم
ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون صدق الله